بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في جزء جديد من درس الأعداد العقدية. غادي نتعرفوا الآن على كيفية تحديد طبيعة الرباعيات كمتوازي الأضلاع والمعين والمربع. نبداو بأول رباعي اللي هو متوازي الأضلاع. A B C D متوازي أضلاع يعني أن المتجهة A B تساوي المتجهة D C. نحاول نعاودوها A B C D. دونك المتجهة A B تساوي، وكنقلبو الترتيب ديال هاد النقط، المتجهة ماشي C D وإنما D C. D C. دونك هاد المتجهتين كيكونوا متساويتان. ناخدو مثال. في المستوى العقدي نعتبر النقط التالية: A تتلاحق بواحد زائد إي، B تتلاحق ناقص اثنان زائد تلاتة إي، و C تتلاحق اثنان إي. المطلوب منا هو تحديد زد دي لاحق النقطة دي لكي يكون الرباعي سي دي أ بي متوازي أضلاع. سي دي أ بي متوازي أضلاع، سي دي أ بي متوازي أضلاع يعني أن نطبقو القاعدة اللي كنا درنا في الأول. المتجه سي دي غتساوي عندي، وكنقلبو الترتيب ديال هادو، بالتالي غتولي عندي المتجهة بي أ غتساوي المتجهة بي أ. دونك كنمر الآن إلى كنعبر على تساوي متجهتين عقديان. يعني أن ماذا يعني؟ أن المتجهة سي دي تساوي المتجهة بي أ، يعني أن اللاحق ديال المتجهة سي دي يساوي اللاحق ديال المتجهة بي أ. وبالتالي زد دي ناقص زد سي يساوي زد أ ناقص زد بي. وحنا الألحاق اللي معلومة عندي في المثال هما اللاحق ديال أ و بي و سي هما ألحاق معلومة. دونك هادو ألحاق معلومة كنعرفوهم. المطلوب مني هو تحديد اللاحق ديال هاد النقطة دي، هو اللي مطلوب عندي، هو المجهول. دونك يعني أن غنخرجها من هاد المعادلة السابقة. دونك زد دي غتساوي عندي زد أ ناقص زد بي ناقص زد سي ديال الطرف الآخر غتولي عندي زائد زد سي. كيبقى لي التعويض الآن. نعوضو كل لاحق ديال كل نقطة بالتعبير ديالو. زد أ هو واحد زائد إي، ناقص زد بي يعني ناقص اثنان هي زائد اثنان، ناقص تلاتة إي هي ناقص تلاتة إي، زائد زد سي اللي هي اثنان إي. دونك كتتم غنتحصل على أن واحد زائد جوج تلاتة، إي ناقص تلاتة إي هي ناقص اثنان إي، ناقص اثنان إي زائد اثنان إي هي صفر. وبالتالي غنتحصل على أن زد دي تساوي عندي تلاتة. وكإضافة نقدرو نقولو كذلك أن أ بي سي دي متوازي أضلاع. إلا كنا نستعملو قاعدة الأقطار نقدرو نقولو أن أ بي سي دي هو متوازي أضلاع، يعني أن للقطران نفس المنتصف. نقدروا كذلك نعبروا على أو نبينوا أن واحد الرباعي متوازي أضلاع عن طريق أن القطران ديال هادوك ديال داك الرباعي أ بي سي دي خصو يكون عندهم نفس المنتصف. نمروا الآن إلى المعين والمربع. نشوفوا التعريف ديال المعين. أ بي سي دي معين يعني أن أ بي سي دي متوازي أضلاع به ضلعان متتابعان متقايسان. بمعنى في الشروط ديال هذا المعين هذا باش يكون هذا الرباعي معين، اول حاجه خص يكون بعدا متوازي اضلاع. كيفاش نبين انه متوازي اضلاع؟ راه شفنا كيفاش نبينوها في الجزء الاول هنا. وكنضيفوا ليها واحد الضلعان متتابعان نبينوا انهما مالهم متقايسان. باش نبينوا كل ضلع مع داك اللي تابعو كيتساوي، يكفي ناخذ غير واحد جوج متتابعين ونبين انهما متقايسان، ولكن دائما من بعد ما نبين ان داك الرباعي متوازي اضلاع. دونك هذا هو الشرط الثاني. نمروا الان الى المربع. ا بي سي دي مربع يعني ان الرباعي ا بي سي دي متوازي اضلاع. دونك هذا الشرط الاول. به ضلعان متتابعان خصهم يكونوا متقايسان ومتعامدان. دونك الا كتلاحظوا مزيان الشرط الاول والثاني، الشرط الاول والثاني راه بحالهم اللي كاينين في الفوق.
دونك بحال الا كنقولوا هنا ان في المربع راه خصني نبين انه معين، لان جوج شروط كيعطيونا ان هذاك الرباعي معين، بالاضافه الى الشرط الثالث هو ان دوك الضلعان المتتابعان خصهم يكونوا كذلك مالهم متعامدان، خصهم يكونوا متعامدان. دونك كاضافه الى بغينا نستعملوا عاوتاني الى بغينا نستعملوا هنا قاعده الاقطار باش نبينوا ان ا بي سي دي معين، دونك خصنا نبينوا ان القطرين ديال هذا الرباعي انهما مالهم لهما نفس المنتصف، بالاضافه الى انهما متعامدان. دونك عندنا جوج ديال الشروط في المعين. دونك باش تبقى لي البلاصه دونك نزيد هنا ندير القطران، دونك ديال القطران نفس المنتصف ومتعامدان. اما بالنسبه للمربع الا بينا نبينو مثلا بالقاعده ديال الاقطار نقولوا ان ا بي سي دي مربع، يعني ان ديال القطران ديال هذاك الرباعي خص يكون عندهم نفس المنتصف و متعامدان ومتقايسان. دونك هنا دابا كنزيدو الشرط ديال التقايس ديال دوك الاقطار. دونك الى عندي ثلاثه الشروط كنقولوا ان هذاك الرباعي مربع. نمر الان الى تمرين تطبيقي. في المستوى العقدي نعتبر النقط A B و C التي ألحقها على التوالي هي زد A تساوي 1 على 2 زائد 1 على 2 إي، والزد B تساوي ناقص 1 على 2 زائد 1 على 2 إي، والزد C تساوي إي. السؤال الأول: اكتب على الشكل المثلثي العدد العقدي زد A ناقص زد C الكل على زد B ناقص زد C. إذا الجواب ديال السؤال الأول، دونك غنطلقو من هذا التعبير اللي عطا ليا ونعوض كل لاحق ديال النقطة بالتعبير ديالو. زد أ 1 على 2 زائد 1 على 2 إي ناقص زد سي ناقص إي الكل على زد بي اللي هي ناقص 1 على 2 زائد 1 على 2 إي ناقص زد سي اللي هي إي تساوي، نحاولو نبسطو البسط 1 على 2 1 على 2 إي ناقص إي هي ناقص 1 على 2 إي ناقص 1 على 2 1 على 2 إي ناقص إي عاوتاني تعطينا ناقص 1 على 2 إي. دونك كتبسيط كيبان لي من الأحسن نديرو واحد التعبير بناقص 1 على 2 في البسط ونعمل بناقص 1 على 2 في المقام. دونك إلا بدينا بالبسط إلا عملنا بناقص 1 على 2 غيبقى لي هنا ناقص 1 زائد إي، والمقام غيبقى ليا 1 زائد إي. وهنا متنساوش دائما الهدف ديالنا هو نلقاو الشكل المثلثي. نشوف إلا قدرت نحدد الشكل الجبري وجانا ساهل نحددو الشكل المثلثي راه مزيان. دونك هنا نضربو في المرافق ديال 1 زائد إي، كنا درنا القاعدة ديالها مسبقا. دونك غندير ناقص 1 زائد إي، هنا غنضربوها في المرافق ديال هاد 1 زائد إي اللي هو 1 ناقص إي. وفي المقام غنديرو الجزء الحقيقي ديال هذا العدد اللي هو 1 وكنديرو ليه أس 2 زائد الجزء التخيلي ديالو هو 1 وكنرفعو كذلك إلى أس 2 تساوي 1 زائد 1 هي 2. وغنشر هذا التعبير اللي عندي هنا ناقص 1 في ناقص 1 هي ناقص 1 في ناقص إي هي زائد إي، إي في 1 هي إي في ناقص إي هي ناقص إي وكاري. سينو نقدر نعملو بواحد ناقص فيهم ونديرو متطابقة هما بحال نكملو. إي وكاري هي ناقص 1 فهاد ناقص تعطينا زائد 1، دونك هذا هو زائد 1. إذا ناقص 1 زائد 1 تعطينا 0، وبالتالي غنتحصل على إي زائد إي اللي هي 2 إي هاد مقسومة على 2. غنختزل 2 مع 2 غتبقى ليا إي. مزيان. بالتالي الشكل الجبري عطا ليا واحد العدد اللي ساهل انني نحدد ليه الشكل المثلثي ديالو. في الاخير غنقول ليه تساوي الشكل المثلثي هنا غادي يعطينا دونك العدد العقدي الذي معياره هو 1 والعمده ديالو هي بي على 2. دونك هذا هو الشكل المثلثي ديال زد ا ناقص زد سي الكل على زد بي ناقص زد سي.
نمروا الآن إلى السؤال جوج. استنتج أن المثلث سي أ بي متساوي الساقين وقائم الزاوية في سي. إذا لهذا الغرض خص ضروري نستعملو التعبير اللي لقينا في السؤال ألف، نستعملو داك الشكل المثلثي ديالو، هو اللي غادي يعاوني باش نحددو طبيعة هذا المثلث اللي بغا هو. إذا غنحاول ندير هنا دونك السؤال جوج. وحسب ما سبق لقينا أن الشكل المثلثي ديال زد أ ناقص زد سي على زد بي ناقص زد سي يساوي، أو هو العدد العقدي الذي معياره واحد والعمدة ديالو بي على اثنان. إذا دونك غادي نلعبو دائما بجوج اللي هما المعيار والعمدة. شكون هو المعيار ديال هذا العدد العقدي؟ هو واحد، وبالتالي غنكتبها هنا. دونك المعيار ديال زد أ ناقص زد سي الكل على زد بي ناقص زد سي غيساوي عندي واحد. ثاني حاجة غنقولو هنا هي العمدة. دونك شكون هو العمدة ديال هذا العدد العقدي؟ هو بي على جوج. غنكتبها هنا. لارغيومون ديال العدد العقدي زد أ ناقص زد سي الكل على زد بي ناقص زد سي سيوافق هاد القيمة اللي لقيت هنا في الشكل المثلثي اللي هي بي على اثنان بترديد دو بي. مسألة بسيطة. كنوظف الشكل المثلثي كنخرج منه المعيار ديال هذا العدد وكنخرج منه العمدة ديال هذا العدد. بسيط. تكافي هنا نستعملو قلنا القاعدة الخاصية ديال المعيار. دونك كتعطينا المعيار ديال زد أ ناقص زد سي الكل على المعيار ديال زد بي ناقص زد سي تساوي واحد. كيتفرق عليهم المعيار. إذا هادي دابا شنو تعطينا؟ اشنو هو المعيار ديال زد أ ناقص زد سي؟ هو المسافة بين النقطتين أ و سي، بمعنى هي المسافة أ سي. وشكون هي المعيار ديال زد بي ناقص زد سي؟ هو المسافة بين النقطتين بي و سي، بمعنى على بي سي. دونك المسافة أ سي على بي سي غتساوي عندي واحد. وشكون هو الارغيومون ديال هذا العدد العقدي؟ الارغيومون ديال هذا العدد العقدي ديال خارج عددا عقديا كنعبرو او كيعطينا قياس زاوية موجهة. دونك شكون هي هاد الزاوية الموجهة؟ غنحددو هنا بديك الطريقة اللي كنت شرحت لكم ديك المرة. كتوافق لي دائما بي على جوج بترديد دو بي. دونك خصني نحدد دوك المتجهات. اول حاجه قلنا هذه دابا اللي عندي هنا، هذا العدد العقدي اللي عندي هنا راه هو اللاحق ديال المتجهه اللي كتكون عندي في الثاني هنا. دونك شكون هي المتجهه هذه؟ اللاحق ديالها شنو المتجهه؟ هذه المتجهه كتبدا ب ا بمعنى سالب ا، بمعنى هي المتجهه سي ا. وهنا غتكون المتجهه اللي كاين اللاحق ديالها في التحت. هذا اللاحق ديالها شنو المتجهه كتبدا ب بي، بمعنى هي المتجهه سي بي، وبالتالي هنا ندير متجهه سي بي. إذا AC تساوي BC، وقياس الزاوية الموجهة CB CA يوافق بي على اثنان بترديد دو بي. وبالتالي المثلث ABC متساوي الساقين وقائم الزاوية في سي. هاي ديك النقطة اللي كتعاود عندي هنا. نمروا الآن إلى السؤال 3. بين أن الرباعي أو سي بي مربع. إذا باش نجاوبو على السؤال 3 لكي نبين أن أو سي بي مربع يكفي أن نبين أن لكي نبين أن أو سي بي مربع يكفي أن نبين أن دونك عندنا دوك 3 ديال الشروط أنا ونذكر بهم هنا. أن أو سي بي متوازي أضلاع به ضلعان متتابعان متقايسان ومتعامدان. دونك هنا 3 ديال الشروط خصهم يبانو عندنا. نبينو أنهم متوازي أضلاع به ضلعان متتابعان متقايسان ومتعامدان. دونك نبداو بالأول
نحاولوا نبينوا ان هذاك الرباعي متوازي اضلاع، بمعنى كيفاش نبينوا ان او ا سي بي متوازي اضلاع. غنستعملوا القواعد اللي درنا في الاول ديال الفيديو باش يكون او ا سي بي متوازي اضلاع، بمعنى خصنا نتحققوا هل المتجه او ا تساوي، ونقلبوا قلنا هادو اللي هي المتجه بي بي سي. خصنا نبينوا هذه. وكيفاش نبينها؟ سهله بسيطه، يكفي نحسب اللاحق ديال هذا المتجه ونحسب اللاحق ديال هذا المتجه ونلقاهم متساويين، بسيطه. دونك نبدا بهنا ندير زد، اللاحق ديال هذا المتجه هو زد ا ناقص زد او يساوي اللاحق ديال ا هو راه كاين عندي هنا، وهو 1/2 زائد 1/2 اي ناقص زد او هو 0. دونك يبقى هو زد ا نيت اللي هو 1/2 زائد 1/2 اي، بسيطه. من بعد نحسب اللاحق ديال المتجهه الاخرى اللي هي بي سي. شكون هو اللاحق ديالها؟ هو زد سي ناقص زد بي يساوي عندي، ونعوض يلا. زد سي هي اي ناقص 1/2 هي زائد 1/2 ناقص 1/2 اي اللي هي 1/2 اي ناقص 1/2 اي هي 1/2 اي. وكذا كتلاحظوا مزيان كاين التساوي هنا. اذا دونك لدينا زد ا ناقص زد او يساوي زد سي ناقص زد بي، ومنه المتجه او ا تساوي المتجه بي سي، وبالتالي او ا سي بي متوازي اضلاع. دونك هذا الشرط الاول. الشرط الثاني باش نبينوه، دونك نحاول ندير واحد الرسم هنا تقريبي باش نعتمدوا عليه. دونك هذا متوازي اضلاع او ا سي بي. نحاولوا ما امكن نشوفوا السؤال السابق، كنا بينا ان المثلث سي ا بي متساوي الساقين وقائم الزاويه في سي. دونك دابا لقينا ان هذا متوازي اضلاع، وحسب ما سبق راه المثلث سي ا بي راه بالضروره يكون قلنا قائم الزاويه ومتساوي الساقين، بمعنى هاد الضلعين هادو هما متتابعان يكونوا متساويين، وبالضروره تكون عندي هنا زاويه قائمه. وحسب ما سبق لدينا شكون هما دوك الاضلاع اللي قلنا اللي متتابعين، غنخدم على الضلع سي ا و سي بي. ولدينا سي ا تساوي سي بي، و قياس الزاويه او هذا قائم الزاويه ومثلث قائم الزاويه نقدروا نعبروا على باي طريقه قلنا. و سي متجه سي ا متعامده مع المتجه سي بي، هذا الشرط 3. اذا من 1 و 2 و 3 نستنتج ان او ا سي بي مربع.